طبعا يا جماعة، عيد حب ايه وبتاع، احنا مش بتوع الكلام ده، مفيش حب اصلا. لا خلاص، اصلا هو يوم سخيف، عيد حب ايه بس. مشكلة يا جماعة ان في مناسبة زي مثلا عيد الحب ده، انا مش ببقى عارفة اعمل ايه. يعني انا اصلا ولا بحب الورد ولا بحب البلالين ولا بحب القلوب ايه ده، ولا بحب الدباديب، التلزيق ده يا لهوي، ايه ده؟ لا الله يكون في عونهم المرتبطين، الله يكون في عونهم. معلش لولي لولي، انا زعلانه قوي، انا ما حدش بيحبني ليه؟ بمناسبة عيد الحب يا جماعة، أحب أوجه رسالة لمامي وبابي وأقول لهم: والله ما طلعت شمس ولا غربت إلا وحبكم مقرون بأنفاسي. والله